السلام عليكم الغزالات ديالي، اش اخباركم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اكيد حفظتوا المقدمة ديالي. مرحبا بالناس الجداد اللي عاد التحقوا بالقناة. ما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. باش ما نطولش عليكم، اليوم جيت نهضر لكم على هاد les deux produits هادو اللي رائعين ديال la marque CeraVe، شي حاجة اللي زوينة وغزاله بزاف، خصوصا البشرة الجافه والاكثر جفافا، وخصوصا في هذا فصل الشتاء او ملي كيكون الحال بارد. اكيد البشرة ديالنا كتشقق، كيكونوا القشور سواء في الوجه ديالنا، ايدينا او حتى الرجلين. هاد baume hydratant ديال CeraVe دابا اللي كنوريكم، هذا راه كيصلح الوجه والجسم بالكامل. تقدروا تستعملوه حتى الرجيلات ديالكم، ايديكم، الا كتعانيوا من الجفاف، لانه كيصلح بالخصوص للبشره الجافه والاكثر جفافا، بالخصوص في هذا الفصل هذا الحال بارد. كنعرفوا ان الجسم ديالنا او حتى الوجه ديالنا كينشف، كيتشقق، كيبداو واحد القشور. وحتى الناس اللي عندهم البشرة دهنية، عندهم الافرازات، عندهم الحبوب او لا هذوك البثور اللي كتبدا تقشر، جبت لكم هاد soin concentré اللي مركز بزاف ديال CeraVe blemish control gel. كيليق بزاف لهذوك الافرازات او لا دوك القشور اللي كتبان لينا في الوجه ديالنا. بالنسبة للبشره الدهنية، كيف ما كتعرفوا ان الترطيب شي حاجة اللي مهمة بزاف بالنسبة للبشره ديالنا، بالخصوص البشرة الجافه. هادشي علاش كيصلح هاد ال baume hydratant اللي بالزرق، وهذا اللي كنوريكم دابا غادي نهضر لكم عليه من بعد. كيف ما قلت لكم كيصلح غير الحبوب. الجفاف كيف ما قلت لكم كيسبب لينا بزاف المشاكل البشرة، بحالاش؟ بحال التجاعيد. لهذا خصنا نتهلاو في البشرة ديالنا وما نخليوهاش حتى تنشف، نشربوا الماء بزاف، ويا ريت نعتنيو بالبشره ديالنا في واحد السن اللي فاش كيكون الواحد مازال صغير، ماشي نتسناو حتى نديرو 30 40 عام 50 عام عاد باش نبغيو نتهلاو في البشرة ديالنا. ضروري يوميا خاص واحد الترطيب في الليل، شي كريم اولا شي زيت، وبالنهار ضروري نديرو l'écran ديالنا الحماية من الشمس. كيف ما كتشوفوا هاد la crème هذا راه اقتصادي وكيصلح للوجه والجسم، يقدروا يستعملوه سواء الصغار وحتى الكبار. كيكتبوا بزاف الاطباء ديال الجلد، بزاف الناس جربوه ولقاو عليه راحتهم. كيقدروا يستعملوه حتى les bébés. كيرطب البشرة، كيعطيك واحد الترطيب 24 ساعة. لهذا فإلا خديتوه غادي تلقاو ان ال texture ديالو ثقيلة اللي كتخليكم على طول النهار تحسوا بالبشره ديالكم رطبه. هاد ال baume hydratant راه فيه بزاف ديال المنافع، ما فيهش البارابين، ما فيه حتى شي بارفان، فيه l'acide hyaluronique كيجبد البشرة وكيعطيها واحد الاشراقه وواحد اللمعان، هو خالي من الزيوت. كيف ما قلت لكم ال texture ديالو ثقيلة ولكن سريع الامتصاص، ما فيش l'alcool وما فيش اي بارفان او لا بارابين كيف ما قلت لكم من قبل. الاستعمال ديالو ضروري تستعمل على واحد البشرة اللي نقية. كنقوموا بالتوزيع ديال هذاك la crème بحركات دائريه، اما بالليل او النهار. فإلا بغيتو تستعملوه بالنهار ضروري استعملوه، et après تقدروا تستعملوا فوقو l'écran ديال الشمس ملي تخرجوا لبرا. وبالنسبة للناس اللي كيبقاو في البيت ديالهم ماشي مشكل، تقدروا تستعملوه بالنهار وتقدروا تستعملوه حتى بالليل. نهضر لكم دابا شي شوية على هاد ال produit هذا ديال CeraVe anti-imperfections. هذا كينظم افرازات الدهون البشرة ديالكم. بالنسبة للناس اللي عندهم البشرة دهنية كيلقاو الوجه ديالهم فيه افرازات بزاف اللي كيسبب ليهم في البقع، في البثور. الناس بالخصوص اللي عندهم حب الشباب، هذا راه كيعالج شوائب البشرة، كيخفي بهذوك البثور، كيتحكم في دوك الافرازات 100%. الناس اللي جربوه راه شكروه بزاف. تقدروا ديروا غير واحد البحث في الانترنت وغادي تعرفوا المنافع ديالو. كيعالج بالدرجة الاولى المسام اللي كيبانوا لينا مفتوحين، كيعالجهم من العمق. فيه حمض ساليسيليك واللاكتيك والجليكوليك. هاد الجل هذا كيعمل كمقشر من العمق، كيعالج مشاكل حب الشباب وكل ما يتعلق بالبشرة الدهنية. فيه حتى الطين الأبيض اللي كيشرب لينا الدهون وكيزيل التراكمات والشوائب، وحتى الشوائب اللي كتكون في الجو حتى هي كيحاربها. وفي حتى النياسيناميد نسيت ما ذكرتوش لكم، كيقلل من الالتهابات والبثور، كينقص من الحدة ديال هذوك الحبوب. هاد ال produit هذا راه غزال وزوين بزاف. اختي عندها البشرة دهنية ولاق ليها لواحد الدرجة، دابا متبعاه غير هو. وهاد ال baume hydratante هذا حتى هو كتستعملو معاه ضروري، لان كترطب البشرة ديالها، كتحميها من الجفاف. طبيعة الحال مع استعمال ماسكات، وحتى واحد ال gommage مرة في السيمانة، ومن الافضل الماسكات 2 حتى 3 المرات في السيمانة، والترطيب يوميا بالليل او لا يوميا بالنهار وبالليل. الثمن ديال هاد ال produit هذا اللي دابا شاده ديال anti-imperfections راه كيبدا من 90 درهم حتى ل 100 درهم، وانتم طالعين على حساب كل parapharmacie شحال دايرة له الثمن. اولا تقدروا تاخذوه من عند شي محل ديال الماكياج اللي كيبيع هاد les produits هادو ويكونوا original، يكون شي واحد اللي ثقة. كيف ما كتشوفوا هنايا كنوريكم الشكل ديال هاد ال soin هذا، كيفاش داير اللون ديالو شفاف. هذا كنستعملوه على البلاصة اللي فيها البقع ولا اللي فيها الحبوب اولا هادوك البثور اللي كيبداو يتقشروا ولا عاد كيبراو، هذا كيليق ليهم 100%. شوفوا دغيا كيتشرب في البشرة، هذا الشيء اللي صراحة عجبني. فهاد المرطب هذا اولا هاد الجال هذا soin anti-imperfections كيليق البشرة الدهنية وحتى البشرة المختلطة اللي كيعانيو من الحبوب، كيحد من هذاك اللمعان بالنسبة للافرازات اللي كتكون في الوجه ديالنا. كيف ما كتشوفوا غادي نهضر لكم شوية على هاد CeraVe baume hydratante. واللي زوين في هذا ال produit هذا انه تقدروا تستعملوه للوجه لاي منطقة في الجسم. صراحة كيليق حتى الوليدات الصغار. كريم انا اللي في نظري اقتصادي وحتى الثمن مناسب. الا ما خفت نكذب انه ارخص مرطب واللي بجوده عالية هو هاد baume hydratante CeraVe. والناس الاغلبية اللي جربوه ما كاينش اللي ما شكرش هاد ال produit هذا. واحد النصيحة، من الاحسن نبقاو نغسلوا الوجه ديالنا غير بالماء بلا صابون، وخصوصا الصابون ديال الحجرة لانه كينشف البشرة لواحد الدرجة. عن تجربه ديالي كينشف البشرة بزاف. استعملوا هكا واحد الصابون اللي يكون مناسب، اولا نغسلوا الوجه ديالنا غير بالماء راه كافي. كيف ما غادي تكونوا شفتوا معايا ان الحجم ديالو هاد baume hydratante راه فيه 177 ml. تقدروا تلقاو في les paras، والثمن راه كيختلف على حسب المنطقة، على حسب les parapharmacies، على حسب حتى المحلات ديال الماكياج اللي كنقول لكم يكونوا ثقة. فكيبدا من 90 درهم حتى 100 درهم وانتم غادي طالعين. هاد baume hydratante راه الناس يقدروا يستعملوه اللي كيعانيو من حب الشباب فاش كيبدا يتقشر، اولا الناس اللي كيديروا حتى التقشير الكيماوي لانه كيحمينا من التهيجات ومن حتى الحكة. اللي غادي ياخذوا غادي يجربوا راه غادي تشوفوا واحد الترطيب كيعطيكم، كتلاحظوا واحد الطبقة رطبه بزاف وملساء كيف كنقولوا على طول النهار. وواحد النصيحة، ملي تحلوا هاد ال produit تبداو تستعملوه راه كيف ما غادي تشوفوا مكتوب فيه 12 mois، ما تفوتوش فيه عام، ما تحتفظوش به اكثر من هاد المدة هادي. فكيف ما قلت لكم الفوائد ديال هاد ال baume hydratante راه بزاف. كريم اقتصادي كيصلح لجميع افراد العائلة، الصغار الكبار، حتى الوليدات ابتداء من 3 ans، 3 سنين تقدروا تستعملوه ليهم، surtout اللي كيكون الوجه ديالهم كيتقشر اولا حتى جلدة الراس ديالهم كتكون كتقشر. ابتداء من 3 ans كيصلاح الوجه، الجسم. وكيف ما ذكرت لكم راه فيه بزاف ديال الاحماض اللي كتفيد البشرة ديالنا وخالي من اي ضرر، تقدروا تستعملوه وانتم مأمنين. كيف ما شفتوا معايا هاد baume hydratant ديال CeraVe راه كنستعملوه غير في البيت، كنستعملوه الوجه، الجسم. هذه هي الحاجة اللي زوينة فيه، حجم اقتصادي. وهاد الكريم هذا hydratante ديال le visage بوحدو حتى هو ديال CeraVe، ثمن حتى هو ابتداء من 90 درهم حتى ل 100 درهم على حساب كل منطقة. كيف ما كتشوفوا راه فيه ال SPF 25، كنقدر نخرج به. هذا راه استعملته قربت انا نكملو، كنقدر نخرج به هكا في الحال بارد غير بوحدو لان ما كتكونش الشمس بزاف. الا كانت درجه الحرارة طالعه بزاف، الحال شوية سخن، راه ضروري كنعاود فوقو écran ديال الوجه. هذا حتى هو نفس texture ديال الكريم الاول اللي وريتكم، كريم اللي عاقده، وتا هو بحالو كيعطي واحد الترطيب مده ديال 24 ساعة، حتى هو زوين. الفرق اللي بيناتهم انه الحجم صغير كيف ما شفتوا، وكنستعملوه غير على الوجه بوحدو. لهذا لكم الاختيار، تاخذوا الحجم الاقتصادي والعائلي او لا تاخذوا غير الكريم بوحدو تستعملوه على الوجه ديالكم باش تحميو البشرة ديالكم من الجفاف. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا، كنتمنى نكون فدتكم وحاولت نوصل لكم معلومات بشكل اللي واضح ومبسط. ما تنسونيش من like ديالكم باش تدعموا الفيديو. الى اللقاء ان شاء الله فيديو جاي.